هيك مثل أمي. الله يرحمها. أمي مش بيي. ضايعين. خبروني أنا ليه كنت بالمستشفى. ومضيعين الكل معهم. لو أنا شو قلت لك بدي؟ شو بها كارلا يا أستاذ؟ العالم اللي أنا عايش فيه مليان بناس بشعة. وسام شو عم بيصير معه؟ ما عاد قادر يتحمل. شو أنا كابوس لريحه؟ أنت بتعجبيني. مين اللي أخذ له عقله هيك لوسام؟ بتعجبيني كثير لورا. آخر الليل. مش رح نام اليوم قبل ما أعرف عنه. يوميا بعد الأخبار على MTV.